يا جاد. نعم. اسمع لي هيك. مرة كان في قائد مجتمع هو والقوات العناصر اللي عنده، كانوا بقاعة كبيرة وكان معه 100 جندي، وهو عم يلقي الخطاب واحد فيهم عطس. بيروح القائد بيعصب، بده يعرف مين اللي عطس، بيروح بيقسمهم 50 واحد على اليمين و50 واحد على اليسار، بيسأل ال50 اللي على اليمين مين فيكم اللي عطس؟ كلهم بيقولوا انه ولا واحد فينا. بيروح بيقتلهم كلياتهم. بيسأل ال50 اللي على اليسار مين فيكم اللي عطس؟ ما حدا بيرد. بيروح بيرجع بيقسمهم 25 على اليمين و25 على اليسار، بيرجع بيقسمهم 3 على اليمين و3 على اليسار. سأل الثلاثة اللي على اليمين مين فيكم اللي عطس؟ كلهم قالوا ولا واحد فينا. قتلهم كلياتهم. سأل الثلاثة اللي على اليسار مين فيكم اللي عطس؟ ما حدا جاوبه. قسمهم 2 على اليمين وواحد على اليسار. سأل الاثنين اللي على اليمين مين فيكم اللي عطس؟ قالوا انه مو نحن. قتلهم اثنيناتهم. راح لعند الواحد اللي على اليسار قال له انت اللي عطست؟ قال له ما انا. هذا شو فن؟ صحة.